هيا عصافير، اليوم سوف نتعرف على حرف جديد. يا يد، يا يد. هيا نتذكر معا الحروف السابقة. تفاحة، تاء، أحسنتم. يا يد. هيا يا صفا. يا يد. أحسنتي، هيا اكتبي. أحسنتي يا صفا. هيا يا حسن. يا يد. أحسنتي، هيا اكتبي. أحسنتي يا حسن. هيا يا منار. يا يد. أحسنتي، هيا اكتبي. أحسنتي يا منار. هيا يا قمر. يا يد. أحسنتي، هيا اكتبي. أحسنتي يا قمر. هيا يا هالة. يا يد. أحسنتي، هيا اكتبي. أحسنتي يا هالة. يا يد. أحسنتي يا عروبة. أحسنتي يا عروبة. سبعة. هيا يا جنى. يا يد. أحسنتي. أحسنتي يا جنى. هيا يا غيث. يا يد. أحسنتي. أحسنتي يا غيث. هيا يا عبد العزيز. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا عبد العزيز. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا أحمد. يا يد. يا يد. يا يد. يلا هيا اكتب. أحسنت يا عمر. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا أمير. هيا يا مروة. يا يد. أحسنت، هيا اكتبي. أحسنت يا مروة. هيا يا ضياء. يا يد. أحسنت، هيا اكتبي. أحسنت يا ضياء. هيا يا محمد. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا محمد. هيا يا صبري. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا صبري. هيا يا أمير. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا أمير. هيا يا حسين. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا حسين. هيا يا يوسف. يا يد. أحسنت. أحسنت يا يوسف. هيا يا يزن. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا يزن. هيا يا إياد. يا يد. أحسنت. أحسنت يا إياد. هيا يا فاضل. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت يا فاضل. هيا يا فاطمة. يد. أحسنت، هيا اكتبي. أحسنت يا فاطمة. هيا يا سليمان. يا يد. أحسنت، هيا اكتب. أحسنت. أحسنت. هيا يا عماد. يا يد. هيا اكتب. أحسنت يا عماد.